بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين في حلقه جديده. حلقتنا النهارده هنتكلم عن موضوع مهم قوي وهو الغيبوبه الكبديه. لكن الحقيقه قبل ما اتكلم عن موضوع الغيبوبه الكبديه ده عندي لكم خبرين كويسين احب ان انا ازفهم لكم، يعني زي ما بيقولوا. اول خبر ان دلوقتي تقريبا مواضيع كتير قوي من مواضيع القناه بقى فيه في صندوق الوصف المقاله اللي بتشرح الفيديو ده، وكمان بالتفاصيل يمكن اكتر كمان من اللي موجوده في الفيديو. فارجوك انت بعد ما تشوف اي فيديو بص على صندوق الوصف، انت ممكن تلاقي مقاله هتزود لك كم معلومات زياده ممكن ما تكونش موجوده في الفيديو. تاني حاجه ان دلوقتي الحمد لله ابتديت بقالي حوالي شهر بعمل ترجمه للفيديوهات للانجليزيه والفرنسويه والهنديه، ومحدش يقول لي ليه الهنديه. الحقيقه طبعا انا عملت الكلام ده عشان اخواتنا من الجزائر ومن تونس ومن المغرب، طبعا هم طبعا ممكن يلاقوا صعوبة شوية في متابعة اللغة المصرية العامية بتاعتنا دي، فعشان كده انا عملت لهم موضوع الترجمة باللغة الفرنسية دي عشان حتى تسهل عليهم وما يفوتهمش حاجة من الحلقة. حلقتنا بقى النهاردة هنتكلم عن الغيبوبة الكبدية، هنعرف ايه الغيبوبة الكبدية ديت بتحصل ازاي، والعيان ده بيشتكي من ايه، وايه العلاج اللي احنا ممكن نعمله للعيان دوت. هنعرف كل الكلام ده ولكن بعد الفاصل. اول حاجه هنتكلم هي غيبوبه الكبد دي بتحصل ليه. هو طبعا لازم نبقى عارفين ان في حاجه اسمها بكتيريا زي ما اتكلمنا قبل كده موجوده في الامعاء. البكتيريا دي بتشتغل على البروتين اللي حضرتك بتاخده ويطلع منه ماده اسمها الامونيا. في الطبيعي الامونيا ديت لما بتمتص وبتوصل للكبد، الكبد بيحولها الى حاجه اسمها يوريا وبتنزل في البول. طيب لما الكبد يبقى متليف او تعبان، وظيفه تعبانه، ايه اللي بيحصل؟ ان الامونيا ديت مش هتتحول ليوريا، فهتروح فين؟ فهتروح الدم. الامونيا لما بتروح الدم الامونيا بتقدر تعدي للمخ فبتسبب الغيبوبه الكبديه. ده شرح بمنتهى البساطه. طيب الكلام ده يحصل في مين؟ هل ممكن يحصل في بني ادم عادي الكبد بتاعه سليم؟ اكيد انت طبعا هتقولي لا من الكلام اللي حضرتك قلته. لكن بيحصل يا اما العيان ده عنده تليف في الكبد في مرحله متقدمه، يا اما يكون عنده التهاب حاد في الكبد وتطور الى ما يسمى بالالتهاب المشتعل. ايه الالتهاب المشتعل ده؟ ان الالتهاب الحاد ده وصل لمرحله ان هو يكسر كل خلايا الكبد. العيان ده يجي بصفرة عاليه ويجي يبتدي يخش بعديها في موضوع الغيبوبه الكبديه. طيب ايه الاسباب اللي ممكن تخلي العيان بتاع الغيبوبه الكبديه ده يدخل في الغيبوبه؟ نمره واحد، لو كل وجبه فيها بروتين حيواني بكميه كبيره، قعد مثلا على نص كيلو كباب كده وخلصه لوحده، ما فيش ساعتين وتلاقي ايه ابتدى يخش في غيبوبه كبديه، او جاله امساك لمده طويله. عشان كده دايما انا باكد على العيان بتاع تليف الكبد ده انه لازم يدخل الحمام يعمل براز على الاقل مرتين في اليوم. ده مهم جدا، وقلت له دايما اقول له لو عدى اليوم من غير ما تعمل براز لو سمحت اعمل حقنه شرجيه. بعد كده لو المريض ده جاله نزيف بتاع الدوالي المريء، كان عنده دوالي مريء او نزيف دموي من الجهاز الهضمي لاي سبب، النزيف ده طبعا بيتحول عن طريق البكتيريا لامونيا ويعمل نفس المشكله. او جاله التهاب بكتيري في اي حته، التهاب بول، التهاب في الغشاء البروتوني في السائل البروتوني، التهاب في الاستسقاء، ده شهير قوي في الناس اللي عندهم تليف في الكبد. جاله التهاب في الصدر بكتيري. كل الكلام ده ممكن يتسبب في ان العيان بتاعنا ده يخش في غيبوبه كبديه. تاني حاجه الادويه، والادويه دي مهمه جدا جدا جدا، وخصوصا المدرات. لو العيان اخذ مدرات بكميه كبيره ممكن تتسبب ان هو يخش في غيبوبه كبديه، لانها بتقلل طبعا الفوليوم بتاع الدم، حجم الدم، وكنت تعمله لخبطه في الصوديوم والبوتاسيوم، والعيان ده يخش في غيبوبه كبديه. عشان كده من الحاجات المهمه جدا ان انا لما اجي اوصف كطبيب لعيان مدر بول افهمه ان المدر البول ده خطر جدا، لان بعض الناس زي ما احنا عارفين هو بيروح للدكتور، الدكتور يكتب له الروشته، يفضل ماشي على مدر البول ده، الدكتور مثلا يقول ده اسبوع، يفضل هو مكمل عليه شهرين ثلاثه لغايه ما يجي
بغيبوبه كبديه. فالمهم قوي لما نكتب العيان مدر البول ده نفهمه ان مدر البول ده خطر جدا، ومهم قوي ان ترجع للدكتور في الاستشاره عشان يوقفه او يخففه ويفهمك تتعامل معاه ازاي، لانه الحقيقه في منتهى الخطوره ممكن يتسبب ان المريض يدخل في غيبوبه كبديه. بعض الامراض، بعض الادويه برضو اللي هي ممكن تدخل العيان في غيبوبه كبديه زي الادويه اللي هي المنومات والمهدئات. عشان كده يجي عيان يقول لي يا دكتور انا مش عارف انام، عنده تليف كبد. اقول له انت عايز تنام ولا عايز تخش في غيبوبه؟ يقول لي ازاي؟ اقول له الادويه المنومات دي غير مسموحه اطلاقا في المريض بتاع تليف الكبد، لانها ممكن تدخله في غيبوبه كبديه. طيب هنتكلم بقى دلوقتي عن اعراض الغيبوبه الكبديه دي بتحصل ازاي. هل فجاه كده العيان بيبقى قاعد وبيتكلم كده وفجاه يخش في غيبوبه؟ لا، يديها درجات. اول درجه اللي هي زيرو دي اول مرحله خالص اللي هي جريد زيرو، العيان يبقى الذاكره مش مجمعه، ما بيجمعش كويس، الذاكره ضعيفه وما بيركزش. دي اول مرحله ودي غالبا ما حدش بياخد باله منها. تاني مرحله ان هو يبتدي ينام باستمرار، تلاقي العيان ده نايم طول النهار وتلاقي نومه مقلوب، يصحى بالليل وينام الظهر. وتلاقي ان هو العمليات الحسابيه البسيطه ما يعرفش يعملها، لو قلت له 6 و9 زائد 9 كام ما يعرفش، 9 زائد 9 كام ما يعرفش. فالطرح والجمع البسيط ده تلاقيه ما يقدرش يعمله. عشان كده مهم قوي ان انت تكتشف الغيبوبه دي في اولها، ما تستناش لغايه ما الراجل يخش في الدرجات الاعلى اللي انا لسه هتكلم عليها. والحقيقه من الخطوره جدا ان المريض اللي عنده تليف كبد ده بالذات لو تليف كبد متقدم انه يشتغل في اعمال حسابيه، ان ده طبعا ممكن يعمل مصايب في الحسابات، او يسوق عربيه، ده ممكن يعمل حوادث، لان هو برضه بيبقى رد الفعل عنده متاخر، ولا قدر الله ده ممكن يتسبب في حوادث سواء لنفسه او للاخرين. الجريد اللي بعد كده بقى اللي هي جريد 2 اللي هي الدرجه الثانيه، هتلاقي العيان ده تلاقي الصوت طريقته في الكلام بطيئه، يتكلم ببطء كده، هتلاقي ان هو ايديه بتترعش، لو مسك حاجه ممكن تقع من ايده، هتلاقيه مدروخ. الجريد الثالث تلاقي العيان ده نايم على طول، لكن تصحيه اصحى يا بابا، ازيك يا بابا، الحمد لله، وينام تاني. الجريد الاربعه مرحله الدرجه الرابعه العيان ده كوما خالص، غيبوبه تماما، ما بيفوقش منها خالص، لا بالصوت ولا باي حاجه. دي الدرجات بتاعه غيبوبه الكبد. طيب انت مش مطلوب منك كمريض او كاهل مريض ان انت تعالج غيبوبه الكبد، لكن المطلوب منك انت نمره واحد تلقطها بدري. اول ما تلاقيه كده ايه مش مجمع معاك، اول ما تلاقي في رعشه بسيطه في ايده، اول ما تلاقيه البيهيفير بتاعه بيضحك من غير سبب، مهايبر كده زي ما بيقولوا كده بدون سبب، لا دي ممكن تبقى بوادر غيبوبه كبديه. ساعتها على طول لازم طبعا تستشير الدكتور. لو الدكتور مش متوفر معاك في ساعتها، في حاجات بسيطه ممكن اعملها. نمره واحد اوقف البروتين، وبالذات البروتين الحيواني، ده المشكله الرئيسيه، وبالذات اللحوم الحمراء. نمره واحد. نمره اتنين اعمل له حقنه شرجيه فورا. يبقى انا دي الحاجتين سهلين قوي اقدر اعملهم في البيت لغايه ما اروح للدكتور. لما بتروح للدكتور، الدكتور بقى بيكمل على الكلام ده ايه، بيديله بقى مثلا ممكن يديله زي حاجه زي ملينات يمشي عليها باستمرار عشان يساعد على التخلص، حاجه اسمها لاكتيلوز مشهوره قوي، يساعد على التخلص من الامونيا اللي موجوده في الامعاء ديت. ممكن بيديله حاجه ادويه معينه زي الزنك وخلافه. الادويه دي بتساعد ان هو الكبد ان هو يتخلص من الامونيا ويحولها ليوريا بشكل افضل. بيدي بعض الادويه الثانيه اللي احنا برضو من مضادات حيويه مهمه قوي برضو، ودي اهم حاجه بقى الدكتور يعملها. يعني الكلام ده كله اللي انا قلته ده يعمله اي دكتور، لدرجه ان في بعض العيانين عارفينه. مهم قوي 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 حضرتك كدكتور ان انت تلاقي سبب الغيبوبه. اسال كده ودور، هل انت خدت مضادات بول يا حاج؟ بتاخد مضادات بول؟ طب يا حاج انت كان في سخونيه، كان في اي حاجه؟ طب يا حاج كان في البراز اسود؟ طب يا حاج رجعت دم؟ مهم قوي. خدت اي ادويه؟ اسال كده على الايه، كان في امساك؟ خدت بروتين بكميه كبيره؟ مهم قوي اوصل للسبب الغيبوبه عشان اعالجه، لان انت ما عالجت سبب الغيبوبه ده بيساعد قوي في علاج الغيبوبه وعدم تكرارها. في بعض الناس على فكره بيجي لهم حاجه اسمها غيبوبه مزمنه، هو بيبقى عنده
زي كولاترالز بنسموهم، يعني اوعيه في البطن. الاوعيه في البطن ديت بتخلي على طول الامونيا اللي بتتكون في الامعاء على طول بتوصل للدم. الناس دول بيحب دايما ان احنا نمشيهم باستمرار على بروتين قليل وعلى ملينات وبعض الادويه عشان تمنع ان هم يخشوا في غيبوبه متكرره. وطبعا المريض اللي هو بيجي له غيبوبه متكرره ده طبعا مرحله بتبقى متاخره جدا، والمريض ده دايما انا بنصح ان لو في اوبشن او في فرصه انه يعمل زراعه كبد، المريض ده لازم يعمل زراعه كبد. يعني من الحاجات الاساسيه او من الدواعي الاساسيه ان مريض يزرع كبد ان هو يكون بيجيله غيبوبه، بالذات لو الغيبوبه دي بيجيله متكرره. ده هيستفيد قوي من زراعه الكبد. احنا نشيل الكبد ده نحط كبد جديد يرجع المريض ده سليم ومعافى باذن الله. اتمنى حضراتكم تكونوا استفدتم من الحلقه دي. لو عجبتنا طبعا بنعملها لايك ونشيرها مع اصدقائنا سواء على الفيس او على الواتس. وطبعا حبايبنا اللي لسه ما اشتركوش في القناه ينورونا بالاشتراك في القناه ويفعلوا زر الجرس عشان يظهرهم كل جديد. اشوفكم في حلقه قادمه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.